سواء وجده كانت بزاف. بعت الناس المحل يجيو لعندك. شحال البلاصة هذه؟ الكزازة. الكزا. شارع محمد الخامس، مدينة قديمة. أنا سميتي لطفي. صور قالت صور. لا نقول واخا نشدك انت معليش. هذيك. أنا عندي في الفيسبوك، عندي في الفيسبوك وفي تيك توك، انستغرام. ولكن ماشي الماكلة. حاجة الطب البديل. عندي الطب. بديل. مزيان. زوين. مزيان. قول لهم حتى الفيسبوك ديالك الا بغاو يدخلوا، باش الناس اللي شافوا الفيديو يدخلوا لعندك. قول لهم الفيسبوك ديالك. عندي في الفيسبوك، لا عندي les comptes بزاف، ما عنديش واحد. قول واحد فيهم اللي راه هو مزيان. المهم هاد الماكلة لطفي محمد الماكلة الشياطمي. الماكلة اللي بغينا المحل ديالو هنا الكزا، فهمتي؟ هكا ال concept. هي الهريشه اللي تعمر الريشه. تبارك الله عليك. طيب سميتها. صراحة يعني شفت الفيديو هكا بغيت ندور عند السيد نشوفو. الله يسهل الامور ان شاء الله يا ربي. سبحان الله، شوفي الفيديو هكا بان لي par hasard. وعلى حسب هذا الشيء انا ما خاصنيش نبيع لك الهبريشه، خاصني نبيع لك البودان ولا كرا. واو vraiment بولاد ديالنا ديال وجده، كانوا ديال وجده، كانوا بريدة. يا بني. ما تديرش كرا. دابا كنتي هنا زعما يتمشى ما يتمشاش. لا كاين واحد هنا كنعرفو دايرو، ولكن هي كروسه ماشي نهار اللي يحيدو الكراس انا تنقول زعما راه يتمشى. لا، مثلا لا، برد لا. حيت شي حاجة جديدة. بحال كل منطقة وعندها فهمت، ديري هنا كونفيسور. تقدر تهبط ولا ما تهبط. عندنا قهوة في ريف مراكش من اللي في القنص منها تهبط ريف بيكي كاين عليلو، راه جات في القنص هي. وهذه الامور انا مع الجزائريين. ولكن الاصل صويري. مع السمغليه. الاصل صويري. صويره، نعم، متشرفين. يا. تبارك الله. حيد هادو اللي الفوق كامل. هو انسان يجول يعرف المدن وكذا، هذاك هو الربح. إيه.